السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قناة اعمال ايديا مع ام كريم. وقبل ما ابدا الفيديو يا حبايبي اضغط اشتراك وفعل الجرس واضغط على كلمة الكل عشان يوصل لكم مني ايه كل حاجة بعملها. تعالوا النهاردة كده ان شاء الله الروتين بتاعنا بسيط جدا وقليل جدا، وهنعمل مع بعض غدا سهل جدا برضو وسريع في نفس الوقت. تعالوا بينا كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض، وهنحضر الغدا ده ازاي يعني، وهنحضر ايه يعني مع بعض. تعالوا كده معايا لحمة عجالي يعني. طبعا النهاردة مش هعملها بشوربة، النهاردة هنعملها ايه كباب حلة كده على طريقتي. طبعا ايه غسلنا اللحمة ونزلنا ايه يعني بيها كده في الحلة كده، وجبت ايه بصلتين كبار او 3 حسب الايه كمية اللحمة اللي انت ايه هتعمليها. خلاص. طبعا ايه انا بحب اقطع البصل كده على اللحمة، لو ايه مش عايزة اعمله في الكب يعني عشان ايه ما يتهريش مني يعني فيها قوي. انا عايزة البصل يبقى في اللحمة كده وتبقى حلو يعني. خلاص خرطت البصل كده وهنزل كده ايه بقرن فلفل اخضر عليها. طبعا اللي بيحلي اللحمه كده ويخلي طعمها حلو الفلفل. الفلفل يعني وكده بيديها طعم حلو وتبقى حلو يعني. خلاص. طبعا وهنحط التوابل، هحط ايه ورق لورو كده، طبعا اللحمه بتحب الورق اللورو طبعا. عندك حبهان حطي برضو. واحط التوابل، احط طبعا ايه كزبره ناشفه، واحط فلفل اسود، واحط ايه حبه كمون بسيط خالص. مش هحط الملح دلوقتي، الملح مش هحطه دلوقتي في اللحم. احطه امتى؟ اول ما تدخل في السوا كده، واول ايه ما اللحمه تلاقيها قربت تستوي كده حط لها ايه الملح طبعا ما تحطيهوش للحمه اول ما تبتدي ايه تطبخيها. ومعايا طماطمايه صغيره كده هخرطها برضو ايه عليها كده بالشكل ده. خلاص اهو كده. قطعيها ايه قطع صغيرة كده. طبعا لو انتي حابة تعمليها بالبصل والفلفل من غير طماطم هتبقى حلوة برضو. حابة تعملي عليها طماطماية برضو هتبقى حلوة، هيبقى طعمها جميل جدا. والصوص اللي يبقى في اللحمة ده يبقى جميل برضو. اهو كده وهقلبها كده وما تزوديهاش مية بقى. غطيها كده هي ترخي ميتها وايه وتستوي يعني. تعالوا بقى ايه هنشوف هنعمل ايه تاني مع بعض. بصوا اللحمه بعد ما ايه نزلت الميه بتاعتها. بصوا يعني وكل دوت انا ما زودتهاش ميه. هي ترخي ميه كده مع نفسها مع البصل والحاجات دي. طبعا كل ما تنشف كل ما تلاقي اللحمه نشفت معاكي زوديها حبه ميه قليله يعني، عشان انا عايزه الصوص بتاعي يبقى تخين كده وحلو يعني. جبت طاسة كده على النار، نزلت كده ايه عليها فيها يعني بحبة من الزيت وحبة من السمنة ونص كده معلقة من التوم المفروم. هتعمل لنا ايه النهاردة يوم كريم؟ هنعمل مع بعض ايه مكرونة عادية، بس ايه هنعملها باللحمة. مكرونة عادية مش صواني يعني، مكرونة عادية هنعملها ايه باللحمة. طبعا ايه جبت ايه نص معلقه من التوم كده واخليه ايه ياخد اللون الاصفر اللي انتوا شايفينه ده. وهنزل بحبه اللحمه البساط دول. مش هكتر لحمه عشان انا مش هكتر مكرونه. هعمل حبه مكرونه قليلين كده وخلاص يعني، فمش مكترة لحمه ايه فيها. طبعا اللحمه دي فرمتها، فرمت معاها بصلايه متوسطه يعني ايه بصلايه متوسطه بصلايه صغيره يعني مش كبيره قوي يعني. فرمتها ايه مع اللحمه. طبعا ايه البصلايه واللحمه دول لما ايه ننزل بيهم كده على التوم والسمنه والزيت، البصل هيتعمل ايه هيدبل ايه في السمنه والزيت اللي احنا ايه حطيناهم دول مع التوم يعني. ونزلت كده ايه بنص قرن كده من الفلفل الحامي، نص قرن فلفل اخضر يعني، عشان طبعا برضو الفلفل الاخضر ده بيخلي طعم الاكل حلو عامه يعني. وهنزل بالتوابل، حطيت فلفل اسود، عامه المكرونه بتحب الفلفل الاسود يعني. وحبه كمون برضو، المكرونه تحب الكمون، انا بحب احط الكمون في الاكلات بتاعتي يعني. بصراحه هو الكمون بيبقى حلو عندي يعني. وحبه كزبره ناشفه والملح طبعا. خلاص اهو كده. ونسيبها طبعا ايه على النار كده لغايه ايه ما تشتش معانا كده وتبقى حلوه. تعالوا بصوا بقى ايه هنطبخ مع بعض ايه حله الكرنب الصغننه دي. طبعا دول ايه كانوا عندي حبه كرنب كده في التلاجة، بس ايه مش طبخاهم يعني. فقلت ايه النهارده كده نطبخهم مع بعض يعني ايه. ده كنت انا لفه محشي من يومين كده، وزادوا ايه حبه ورق كده، قلت ايه اعمل حله صغننه كده جنب يعني ايه حله صغننه ايه بدل ما ارمي الورق والحاجات دي يعني. فقلت النهارده كده نطبخها مع بعض كده وايه جنب المكرونه يعني.
تعالوا بصوا اللحمة بعد ايه ما اتعصجت معايا وبقت جميلة كده، وبقت تتشتش كده في الايه، في السمنة والزيت وخلاص كده. هنزل كده معايا حبة عصير طماطم كانوا عندي في الفريزر قليلين قليلين يعني، فقلت ايه احطهم كده عليها. وهنزل كده ايه بثلاث معالق من الصلصة، 3 معالق كبار كده من الصلصة محترمين يعني، عشان انا عايزة المكرونة تبقى حمرا معايا وتبقى حلوة يعني. اهو كده. وهسيبها بقى ايه تتسبك كده وتعيش حياتها. تعالوا بقى ايه حطينا كده ايه حله كده على النار، نزلنا ايه بعد ما غلت معايا حطيت لها حبه ملح. وهنزل ايه بالمكرونه. المكرونه دي طبعا ايه مكرونه جميل، المكرونه المكرونه الشكاير الكبيره دي بتبقى حلوه جدا جدا يعني. بصوا الصلصه اتسبكت معايا وبقت جميله جدا، والمحشي بقى تحفه وجميل جدا. بصوا استوى ازاي، بقى جميل جدا جدا. اهو كده. واللحمه طبعا ايه بقت جميله برضو، حطيت لها الملح عشان ايه دخلت في السوا معايا. حطيت لها الملح. بصوا شايفين اللحمه، بصوا الصلصه واللحمه بصوا كان طعمها فظيع وحلو جدا. اهو كده. وتعالوا بقى ايه نشوف المكرونه بعد ما سلقناها كده وايه والصلصه بتاعتها اتسبكت وبقت حلوه في اللحمه كده. تعالوا بقى ايه نقلبها كده ايه في الصلصه بتاعتنا. بصوا طبعا احنا لازم نكرم الايه الطاسه. حطينا حبه مكرونه كده وهنقلبهم، عشان ايه طبعا الصلصه حرام هنرميها، لا مش هنرميها. حطيت كده حبه مكرونه كده وقلبتهم كده في الطاسه وايه وحطيتهم تاني على المكرونه يعني. تعالوا بقى ايه نقلب المكرونه بالشكل ده. شايفين المكرونه تحفه وريحتها جميله جدا وطعمها حلو. عامه المكرونه لو فيها لحمه بيبقى طعمها جميل. انا لو حته صغيره كده عملتيها تبقى حلوه جدا. بصوا انا بدوق طبعا لازم ادوقها، عشان لو لقيتها بقى محتاجه ملح محتاجه فلفل اسود كده لقيتها مظبوطه وحلوه ملحها مظبوط وجميله جدا. شايفين الجمال؟ بصوا الجمال عامل ازاي. والله العظيم تحفه وجميله جدا و... وطريه كده، وكانت جميله. وده كان غدانا النهارده. بصوا شايفين ايه رأيكم بقى في المكرونة الجميلة دي؟ تحفة وجميلة ومش معجنة معايا، وتحفة وجميلة جدا. ودي طبعا اللحمة كده بعد ما استوت معايا وبقت زبدة كده. بصوا الصوص اللي فيها ده تحفة وجميل جدا. وده ايه الكرنب اللي حلة الكرنب الصغننة دي جميلة برضو. وكان عندي شوربة لسان عصفور كده في التلاجة، سخنتهم كده ايه جنب الاكل الجميل ده. وده كان غدانا النهاردة، بسيط وجميل وخفيف وسهل التحضير يعني ايه ما اخدش معايا وقت. يعني ايه اللحمة والمكرونة والحاجات دي كلها ما اخدتش معايا وقت خالص. وده كان غدانا النهارده. اتمنى يكون عجبكم. لو عجبكم لايك وشير كده لاعمال ايديا مع ام كريم. بحبكم في الله احلى متابعين. وما تنسيش اللايك من ايدك الجميله فضلا منكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.